الصداقة كالبحر، تكون عميقة ومريحة. استمع لغنى البحر وهمسه يهدئ قلبك ويشفي جراحك. عندما تغرق أقدامك في الرمال الناعمة وتشعر بأشعة الشمس الدافئة على وجهك، ستشعر بالسلام والاستراحة يملأ كيانك. يتلاشى القلق والضغوط، وتشعر بتجديد الطاقة والأمل. البحر هو منفى الأفكار وملجأ الأحلام. عندما أطل على البحر، أشعر أنني أمتلك العالم بأسره. شكرا على الإنصات. اضغطوا على تفعيل الجرس ليصلك كل جديد.